الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة أولا بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. أيها المسلمون، إن الدين الإسلامي الذي بدأ من أول نبي آدم عليه السلام قد بعث الله لنشره 124 ألفا من الأنبياء والرسل، كل بحسب قومه وزمانه، حتى أتمه الله بمحمد صلى الله عليه وسلم. في حجة الوداع أنزل الله قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فأغلق باب النبوة، فلا دين جديد ولا نبي جديد بعد محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرسالة والنبوة قد انقطعت، فلا رسول بعدي ولا نبي. في هذا الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرسالة والنبوة قد انقطعت، أي إن الوحي ينقطع وينتهي بموت النبي صلى الله عليه وسلم، فهو صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والرسل. عباد الله، فحذر النبي صلى الله عليه وسلم من المدعين، وبين أنهم كذابون وخارجون عن الإسلام. أنه قال صلى الله عليه وسلم: سيكون في أمتي كذابون 30 كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. فيا أيها المسلمون، قد فعل الصحابة والخلفاء الراشدون ذلك في حق مسلمة الكذاب وغيره، فحاربوه وكفروه، وأجمعت الأمة أن محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء. يا عباد الله، إن أردتم الهدى والنجاة فآمنوا بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال الله تعالى في أوائل سورة البقرة: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك فلا ذكر لوحي بعدك ولا نبي بعدك فالمؤمنون بذلك هم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أيها المسلمون، في عصرنا قام رجل في الهند مرزا غلام أحمد القادياني يدعي النبوة، وكفره العلماء وقاموا بالحملات ضده، ثم أقرت برلمان باكستان أن القاديانية خارجة عن الإسلام، وهم اليوم يستخدمون اسم الإسلام زورا، ويدعون أنهم أحمديون مسلمون، ويسمون معابدهم مساجد. فاحذروا أيها المسلمون، احذروا هذا الفتنة. علموا أولادكم عقيدة ختم النبوة، تمسكوا بالقرآن والسنة، وكونوا من أهل الفلاح الذين قال فيهم: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على السنة، واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم عباد الله
ونفسي بتقوى الله تعالى، فمن اتقى الله وقاه ونصره وكفاه. أيها المسلمون، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون: هل وضعت هذه لبنة؟ قال: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. عباد الله، أكثروا من الصلاة على نبيكم فقد أمركم الله بذلك، فقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه المطهرات أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الغر الميامين، خصوصا على الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وعن الأئمة المهتدين أبي حنيفة ومالك وشافعي وأحمد، وعن الأولياء والصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، خاصة المسلمين الفلسطين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم، وانصرهم على من بغى عليهم يا رب العالمين. إن الله عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.